بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة بعنوان القدس تصرخ وتتألم. القدس تصرخ وتتألم بأعلى صوت، يا مسلمين اتجمعوا صدوا هدير الموت. إرد شارون صهيون فاكر بجبروته يهد الكون، قبله براك حاول بغباء يهددنا، ودي آخرته مرمي ذليل ملعون. إرد شارون وبراك زعماء لحزب الليكود والعمل، قال عندهم أمل في حكومة وطنية، صهيوني أصله مكير، أمريكي إسرائيلي إنجليزي وروسي، طول عمره طامع في حق الغير، ما هو أصلهم ملاعين ملهمش أمان ولا دين، زي ما قالوا في المثل من زمان، مفيش تفاهم يا عرب مع اللئام. المسجد الأقصى بيناديكم في كل مكان في كل أذان، عايزكم تبقوا محمد الدرة في كل مكان. بطل فلسطين الصغير الشهيد كان قدره كده يكون لبلده فدا، ضحى بعمره علشان بلده تعيش، كتب بدمه لأمه ملحمة، أنا عايش يا أمي ما متش في السماء، النصر آتي يا أمي بعون الله لنا، على عدو غادر ربك قوي قادر. والقدس الشريف شهدة براكين لهيب أيده، أطفال ونساء وشيوخ متمسكين بالحق بحجارة قالوا لا، ربك ده هو الحق ينصرنا على الظالمين. والقدس ما هي برضه أخت المسجد الأقصى، بتصرخ وتتألم بأعلى صوت، يا مسلمين اتجمعوا صدوا هدير الموت. يا مسلمين أرضكم عرضكم غالية مفيش تسليم، هو السبب شارون صهيوني عنيد مجنون، فاكر بجبروته يهد الكون، مع براك اتفق فسئت يا شارون. جيوشهم الغاشمة النكسة هجموا اليهود على المسجد الأقصى بدباباته وطياراته وكل قواه، على شعب مؤمن بحق وطنه، ربك كريم يرعاه، الله على وقفته صامت في وجه الغدر، أسد جسور سائر الله عليه الله. فاكرين نسلم لهم أرضنا؟ ده شيء مستحيل معلوم. فلسطين دي أرض النضال طول عمرها أرض عربية، والقدس شرقية وغربية، المسجد الأقصى بأولادها محمية. القدس تصرخ وتتألم بأعلى صوت، يا مسلمين اتجمعوا صدوا هدير الموت. وشكرا.